جيت ريدي ويز مي يا جماعه، وانا بستعد لفرح بنت عمتي. اوكي، المره دي هشارككم الميك اب بدون رينج لايت، بدون شنطه الميك اب بتاعتي. انا هستخدم ميك اب لاول مره مع بنات عمتي عشان انا مش في القاهره، انا في البحيره. فاللي هو ايه، انا الميك اب مش بتاعي، الرموش لازقاها بجلو مش بتاعي برضو، انا ما جبتش اي حاجه. فاللي هو انا جايه كده على الله هنا، حتى لزقت الرموش ولبست اللينز استعدادا لان انا مش هتعامل بقى. يعني صحيح انا الميك اب ارتست والكلام، بس ايه، انا ميك اب ارتست في فرح في العيله. لما يكون في فرح في العيله وانا الميك اب ارتست، يبقى مصيري ان انا يعني ايه، هحط الكتيبه اللي جايه كلها. فعايزين بصوا بسرعه، انا عايزه ميك اب تقيل وفي نفس الوقت بسرعه، ما تسالنيش ازاي. بالنسبه للاوتفيت بتاعتنا كلنا لابسين البني ده، حتى اختي كمان. ماشي، بس انا مش هجيب الباقي، نفس اللبس المدرسه اللي احنا لابسينه. ادي دول شنطتين الميك اب اللي هنستخدمهم، هم دول اللي هنتعامل بيهم ولازم نتعامل بيهم، خلاص ما فيش قدامي غير كده. اوكي، هبدا اول حاجه بالبيس بتاع وشي. لقيت فاونديشن مايت سينما درجه 102، هو اغمق مني سيكا او هيبقى على اصفر سيكا، بس مش اشكال. هنفتح بقى ايه بالكونسيلر. يعني هو انا اتمنى، يعني انا مش عارفه، ما بشوفش الاصدار ده، اتمنى ما يغيرش معايا، ما يقلبش لون. فيلا هنعدي. يعني هو في الدمج تمام ماشي اوكي، مش تقيل، يعني هو خفيف وحلو. وانا كده كده عن نفسي بحب ليا انا الفاونديشن يكون خفيف، ما بحبش الكفرج العاليه قوي يعني. زي ما قلت لكم، انا المره دي بصور على ضوء الشمس، مش رينج لايت ولا اي حاجه. فلو الالوان كمان مش واضحه قوي فدي بقى اعذروني، بس انا حبيت اشارككم الايه الاجواء معايا وكده، والاستعدادات بتاعتي. حلو دي على شعري كمان، مش شايفه حتى، مش معايا الرينج لايت بتاعتي. اصل طريق سفر انا اكيد ما كنتش هجيب كل الحاجات دي. وحلاوه الفاونديشن ان هو جلوي جدا جدا بصراحه، بس يعني يا رب بقى ايه، يكون ثابت، يكون معين، مش عارفه. وفي تو كونسيلر، ده في وانشي 103، وده فيت مي حلو، بس الدرجه بتاعته مش مكتوبه قدامي. بس هستخدم فيت مي عشان ده غامق جدا عليا، وكفايه الفاونديشن غامق، فانا هستخدم ده. يا رب ما يكونش اغمق منه. اوكي، هو يعني فيت مي برضو خفيف، مش الكفرج في دماغي ولا اللي في مخيلتي، بس احسن من مفيش. طيب فوق العين كمان. لقيت التنت ده من وايت سينما درجة 204. شفت منه هنا كده. هو بيتشي شوية، بس في يعني كده، مش اللي هو اللي على بينك. احنا بس عايزين بقى الميك اب يثبت معانا، لان لسه الساعة اصلا 3 والسيشن الساعة 5، والفرح لسه هنقعد لسه على ما يبدأ 7 ونص 8، وهنقعد بقى لغاية 12 بالليل ولا حاجة قبل ما الفرح يخلص ونودي العروسة شقتها وكل الحاجات دي. فموال لازم الميك اب يكون ثابت معانا في الوقت ده. صراحة بنت عمتي مكلفة في الميك اب، جايبة نوت باودر كومباكت باودر. أنا بحب اللوز باودر، بس إيه اللي لاقياه دلوقتي يعني إيه أحلى حاجة. أنا وبنت عمتي بشرتنا يعني بيض زي بعض، فاللي هو إيه، الحمد لله إن الدرجات إلى حد ما متقاربة، يعني مرضية لحد الآن. كنت هعيط لو ما لقيتش باودر. أنا كنت خايفة لأن الفاونديشن جلوي جدا، فاللي هو إيه، ده مش هيكمل معايا. ثبت الجزء اللي تحت ده كده كويس الأول. خدي الحلقة ده. اوكي، ده الفرق بين الجنب اللي اتثبت بالباودر وده لسه. هو اتطفى شويه الجلوي اللي كان فيه تمام، بس برضو يعني خلاها على اصفر شويه مش على ابيض، بس ماشي ما يضرش، كله شغال. لقيت برونزر كونتورنج، يعني من ده على ده كده، من سان باودر، بس ماشي كله، مفيش حاجه مش هتخسر معايا. يعني اهو يدينا كده ايه، تحديد كده ملامح شويه. برضه نشيل اللوز باودر الزياده او الكومباكت باودر اللي اتحطت الزياده دي. دي البراش الوحيده تقريبا اللي لقيتها لحد الان، فانا ممكن استخدم منها بقى هنا شويه كده عشان ادفي لون عيني. الحمد لله عصرت على اللوز باودر، بس هي مجهوله الهوايه بصراحه، مش عارفه تعمل ايه بالظبط، بس ماشي. اه، دي
فتحت شويه كده يعني، بصراحه كده تحت عيني نور اكتر، كانش باين في الاول ولا متحدد. ف ايه، لقيت البالت دي المفروض ان هي مكتوب عليها مواد سينما من ورا، بس ايه انا بقى يعني مش عارفه اخد ايه. كنت مطرقعه كلها. انا هاخد اللون البني ده، هو يعني هو ده الوحيد اللي ممكن احطه. يعني مش شايفه البيجمنت اصلا، الشمس في وشي واللي مش عارفه اللون مش واضح معايا قوي. يعتبر مش حاطه حاجه، انا حاطه بني برضو تاني يعني درجه افتح تاني منه، لقيتها هنا كده حطيتها. يا جماعه انا شكلي هنا انا حاساه كويس، رحت بصيت في المرايه اتخضيت لقيت الالوان ضاربه كلها، يعني حسيت ان الموضوع كبر مني، بس انا مش شايفه هنا كويس فحاسه ان الموضوع ايه هادي، لكن انا رحت المرايه اتخضيت. فاحنا بقى ايه يعني هادي، طب الدنيا يعني بقى خلاص هقول ايه، بس والله هو قوي. احلى حاجه لقيتها اني لقيت بلاشر بينك من اللون ده، عشان انا بحب الدرجه دي جدا. انا عايزه شيبسي. لقيت بالت بالحجم ده، بس يعني انا مش عارفه حتى احط صبعي، يعني ممكن اختار هايلايت يعني حاجه فيها كده شيمر شويه على جولد على سيمون، بس يعني ضعيفه جدا يعني يعني ماشي، احس باي لمعه يعني من الموضوع حلو برضه يعني ما يعني لقيت هايلايتر مكتوب عليه اوفرا، المفروض ان هو مكتوب عليه اوفرا بس مش اوفرا خالص، بس انا مش يعني مش هيبقى شحات وعايز اعيش فيه كمان، بس اوكي كتير بقى عشان انا بحب الهايلايتر كتير. دي انا ايه مش عارفه في حاجه باينه ولا لا اصلا، حاجه ابص في المرايه الاقي نفسي بنور. احلى حاجه مش احلى حاجه لقيتها، بس الحاجات الحلوه اللي لقيتها بصراحه ما بظلمهمش، ماسكارة ايسنس الخضراء اوريدي انا حاطه رموش، بس ايه مش برضو يعني احنا نحط ماسكارا كمان يعني ايه نرفع بيها الدنيا. اوكي انا بقى اللي مزعلني ان مفيش كحل اسود هنا، وانا يعني خلاص انا اتعودت على شكلي بالكحل الاسود، فانا بقى هي هتصرف وهنشوف دلوقتي. الحمد لله لقيت حاجه للحواجب، وهي ماسكارة الحواجب من هي درجه 2 من ايه مش عارفه بصراحه، من امل يا رب بقى الدرجه يا اختي، مش الدرجه دي خالص، مش هعمل حواجب كده، بس يعني انا مش لاقيه دلوقتي. انا بحب حواجبي غامقه، ما بحبهاش تتفتح باللون ده. لقيت الايلاينر من لاكيرل الحمد لله، اللي كنت زعلانه لو مش هيبقى فيه ايلاينر ولا كحل، الاثنين كتير عليا. طيب بما اني بقى ما لقيتش كحل هنا، فانا هضطر احط اي شادو اسود تحت العين بقى منه كده شويه، يعني اغمق تحت عيني عشان انا مش متعوده على كده، مش لاقيه فرشه ارفع من كده اقدر احط بيها، يعني ان شاء الله فرشه سميكه جدا، يعني انا داخله جوه الكادر كمان، هو ده اطلق من ده. اللاست ستيب بقى الروج الاخضر، يعني ايه انا هبقى لابسه خليها مفضله. طب ما في قطعي نفسك بصوا كده بعد الروج الاحمر، اصلا هبقى لابسه اسود كله اسود في اسود، فمفيش غير كده، هو الميك اب اللي هيبقى بارز معايا هو اللي هيبقى باين، كان لازم ان انا اعمل ميك اب هادي، هو هادي والله هو الروج الاحمر، بس انا مش عامله اي حاجه في عيني زي ما شايفين، هو لون بني نود بس كده خالص، لسه مع السوق لما البس الاسود هتلاقوا مفيش حاجه. ده شكل الفاينل لوك، نو فلتر نو ميك اب نو اي حاجه خالص. ف بس فعلا ستيشن المره جامده جايين. I put